داكوغ لا كواف هاد لا كواف هادي راه هي اللي كتعطينا هاد لو ريزوديرم هذا وكتعطينا حتى لا سيز بيليفير سا فو دير لا زون اللي فيها لي بوال ابسوربون. عقلوا معايا بالضبط عند من عند لي ديكوتيليدون. هاد المعلومه ماشي جينيرال عند كاع لي بلانت غير عند لي ديكوتيليدون. دونك لي ديكوتيليدون كنعرفوا لي زونجيوسبيرم فيهم لي مونو اي لي ديكوتيليدون. لي ديكوتيليدون هما اللي فيهم لا غران ديالهم في مقسومه يعني كيبان لك فيها جوج ديال بحال الفول بحال الحمص بحال كتقسم لا قسمتها كتقسم لك على جوج. المهم دابا ندوزو نشوفوا لو ميريستيم سوب ابيكال. شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم باللي هاد لو بي في ار ويلي هاد لو بي في ار هاد لو بوين فيجيتاتيف راسينير فيه لا كواف شفناها فيه لو سونتر كيسون لو ميريستيم بروكسيمال و لو بروكومبيوم. هاد الثلاثه هاد جوج و ثلاثه و اربعه هادو كاملين كنسميوهم ميريستيم سوب ابيكال. شوف الابيكال ديال لا غاسين هو هذا هو لابيكال ديالها ديال لا غاسين. سوب ابيكال سا فو دير لي فوق منها شويه كيتسمى لو ميريستيم سوب ابيكال. اشنو فيه لو سونتر كيسون. لو سونتر كيسون هي هاد لا زون سونترال هادي. دونك فيه لو سونتر كيسون. شنو هما لي رول ديالو؟ اول حاجه le maintien du méristème proximal. Ok, le maintien du méristème proximal. ندوزو حتى لهنا ونعرفوا شنو هو الميريستيم proximal. ثاني حاجه la régénération de la coiffe. عقلوا قلنا عندنا le méristème d'entretien de la coiffe كيدير la régénération de la coiffe وحتى le centre caisson كيدير la régénération de la coiffe. زائد ان عنده هاد رول ريغولاتور. هاد رول ريغولاتور عقلوا عليها حتى من بعد نشوفوا فين نشوفوا. دونك لو ميريستيم بروكسيمال اللي تيكون في لا زون اللي من مورا لو سونتر كيسون هو واحد لو ميريستيم اللي ما فيهش لي فاكيول il est peu différencié etc. المهم هادو معلومات خاويين نساوهم. اشنو تيدير؟ Il engendre l'endoderme et le parenchyme cortical. عقلوا شوف كاين لو ريزوديرم ياك من موراه كاين لوندوديرم ياك. شوف احسن حاجه تسهل عليكم باش تفهموني هي تمشيو تكتبوا في جوجل كوب راسين ويطلع لكم هادشي اللي تنهضر عليه اون ديتاي مزيان في واحد لا فوتو. كنا كنهضروا باللي il engendre l'endoderme et le parenchyme cortical. شنو هو le parenchyme cortical؟ هو le parenchyme de l'écorce ياك. دونك l'écorce هي هاد لا زون هادي اللي قبل لو سيلندر سنترال. الا عقلت بلي لو parenchyme هو ان تيسو دو ان تيسو فوندامونتال. كنا قرينا الانواع ديال لي تيسو العام الفايت تيسو كوندكتور تيسو فوندامونتال تيسو دو بروتكسيون. هذا واقيلا تيسو فوندامونتال. دونك il engendre l'endoderme et le parenchyme cortical. وهي المعلومه الثانيه اللي تعقلوا عليها il engendre le rhizoderme et l'assise pellifère chez les monocotylédones. شوفوا الفرق. شوفوا هنا سطروا لي عليها هذه مزيان هذه وهادي. شوف لا كواف هي اللي كتعطينا لو ريزوديرم ولا سيز بيليفير عند لي ديكوتيليدون. alors que le méristème proximal اللي كاين في لو ميريستيم سوبابيكال دونك في ديك لا زون كيعطيني لو ريزوديرم ولا سيز بيليفير عند لي مونوكوتيليدون. اوكي ندوزو نشوفو دابا الاخراني اللي هو لو بروكومبيوم. شوف كاين لو كومبيوم غنشوفوه من بعد وكاين لو بروكومبيوم. وإلا شي مره سولوكم على لوريجين ديال لو كومبيوم راه هو لو بروكومبيوم. اوكي
هاد لي سيلول هاد لي سيلول كاملين هما دي سيلول ا كاركتير ميريستيماتيك. اسهل حاجه تقدروا تحطوها في ان ديفينيسيون، تحط لكم كتبوا سيلول ا كاركتير ميريستيماتيك، وعاد لا بغيتو تزيدوا شويه ديال لي رول وشنو كيديروا اكسيتيرا. لي سيلول ديال لو بروكومبيوم، لي سيلول اللي هما لي بلو اكسترن، من بعد نصيفط لكم شي تصويره عليه، اللي هما لي بلو اكسترن كيعطيونا لو بيريسيكل. ها نتوما عقلوا، الا قال لك شنو هو لوريجين ديال لو بيريسيكل، هادو هما اللي كيدوخوا. لوريجين ديال لو بيريسيكل هما لي سيلول اكسترن دو بروكومبيوم. لو ريست ديال لي سيلول كيعطينا لو xylème et le phloème. دونك لوريجين ديال هاد لي دو فيسو كوندكتور هو لو بروكومبيوم. اوكي، ولوريجين ديال لو كومبيوم هو لو بروكومبيوم. احنا غنشوفوا شنو هو لو كومبيوم من بعد. اوكي، دابا غادي ندوزو نشوفوا لا تيج. وي فوالا، دونك لا تيج غنشوفوا لو بوين فيجيتاتيف كولينير. شوفوا ركزوا في السميات. عند لا راسين تنقولوا لو بي في ار بوين فيجيتاتيف راسينير. عند لا تيج تنقولوا le PVC, point végétatif collinaire. Donc c'est la partie terminale de la tige située à l'intérieur du bourgeon terminal. عقلوا على la localisation فين جا هاد le PVC. هاد le point végétatif collinaire جا في les bourgeons terminal. و les bourgeons terminal هما اللي تيكونوا في la partie terminale de la tige. ياك مناش مكون هاد لو بورجون تيرمينال؟ مكون من لو ميريستيم ابيكال كولينير. كولينير نسمعوا كولينير اولا لو كول سا فيدير لا تيج. ميريستيم ابيكال كولينير و دي جون فوليول. اشنا هما لي فوليول؟ بزاف ديال لي فوليول كيعطيوني اون فوي. اسهل ما يمكن تعقلوا عليه. نشوفوا دابا لورغانيزاسيون و لو فونكسيونمون ديال هاد لو ميريستيم ابيكال كولينير. دونك كاينين بزاف ديال لي موديل. خداو واحد لو موديل ديال واحد لا بلانت سميتها ارابيدوبسيس تاليانا. شوف انا مثلا نقول لكمش عقلوا على هاد ارابيدوبسيس تاليانا ولا حفظوها، وين مني كيجي واحد الامتحان وكتبغي تعطيك شي بارتي تبغي تعبر فيها ولا تهضر ولا شي حاجه ولا تعطي ان اكزامبل وكتعطي هاد ليكزامبل، كيف ما كيقولوا كتعزز القدرات ولا كتعزز المعلومات ديالك عند البروف. حتى الا درتي شي غلط في شي بلاصه كيغمض عليه عينيه، تيقول راه السيد يمكن غينسى. ما علينا. دونك هاد شنو هي هادي؟ ما عرفتش. ميريستيم ابيكال كولينير. وي فوالا، هاد لو ميريستيم ابيكال كولينير لقيناه فورمي من جوج الحاجات، من لا تونيكا اي لو كوربوس. شنو هي لا تونيكا؟ لا تونيكا هما اللي كيعطيونا لي تيسو فوليير اكسترن. هما دي سيلول كيعطيونا لي تيسو فوليير اكسترن. Elle est formée de plusieurs acides superficiels. يعني فيه بزاف ديال لي couches de cellules. Les cellules se divisent perpendiculairement à la surface. يعني perpendiculairement يعني il se divise هكا، ماشي هكا هادي à l'horizontale، هادي لا perpendiculaire. يعني لا ديفيزيون لا خدينا مثلا هادي لا première cellule، لا ديفيزيون كتمشي هكا. دونك لو كوربوس، شوفوا لا تونيكا et le corpus باش ما تغلطوش donne les tissus internes des organes. هذا كيعطينا غير لي تيسي اكسترن. من هنا غادي تفكروا شويه ديال ليسبري تاع تفكروا شويه راسكم اولا شويه د لا لوجيك. لي تيسي اكسترن هما اللي كيديروا لا بروتيكسيون تقريبا. هادو هاد الكوربوس هذا كيعطيني لي تيسي انترن، كيعطيني لي زورغان. داكشي لاش هما انترن. Donc, on a les tissus internes de la feuille et de la tige. Donc, les cellules se divisent dans toutes les directions. Les cellules qui diront des divisions, dans les directions. Par contre, la tunica, la division, qu'est-ce qu'on dit, perpendiculaire. Ok? Donc, on voit la figure.
دونك هنا واحد حاجه عندنا زون لاترال هي هاد زد ال عندي لا زون اكسيال هي هادي عندي لا زون ميدولير هي هاد زد ام وهاد اف ça veut dire feuille. هنا غنشوفوا l'organisation du méristème collinaire végétatif d'Arabidopsis thaliana. دونك حيت هذا غير لو موديل كاين بزاف ديال لي موديل على شاك بلانت. دونك شنو غنلاحظوا هنا لا زون لاترال هي اللي كتعطيني l'allongement de la tige ياك اللي هي لوريجين هاد لا زون لاترال هي لوريجين ديال لا فورماسيون دو سوباسمون فوليير عقلو سوباسمون فوليير اشنا هو هاد لو سوباسمون فوليير هي لا بارتي entre l'ancienne feuille et la nouvelle. Ça veut dire la zone اللي ما بين الورقه القديمه والورقه الجديده اللي تصاوبات اوكي كتسمى سوباسمون فوليير اللي هي بالضبط لوريجين ديال داك لو نو اللي كنسمعوا لو نو سوجاسون دونك لونتر نو بلوتو اونتر نو سوجاسون دونك في لاتيج كتلقى واحد لونتر نو كاين لو نو لونتر نو لونتر نو سوجاسون اللي هو كتبان لك بحال شي حاجه قاصحه في ديك لاتيج كيفرق لك ما بين لا فوي القديمه ولا فوي جديده اوكي دونك كيف ما قلت لكم لا زون لاترال انا درت هنا هاد النقاط باش نبين لكم بلي تيكونوا فيها دي ديفيزيون اكتيف دونك عندنا دو زون لاترال واللي هنا تيكون فوق منها كيكون عندنا لو بريمورديون فوليير اشنا هو سمحوا لي انا عييت شنو هو لو بريمورديون فوليير وهو كيف نقولوا هي لا بريفوليول عندنا الفوليول بزاف ديال لي فوليول كيعطيونا اون فوي وهاد لو بريمورديوم سا فودير هذيك الفوليول المبتدئه اللي باقا صغيره اوكي لا زون ميدولير هي لا زون اللي كتعطينا لا مويل او لا حتى لو بارونشيم اوكي لا مويل كنلقاوها في لو سيلندر سنترال هي لا بارتي كيفاش نقولوا لا بارتي اللي كاينه في لو سنتر اوكي عندنا هاد لي دو زون هاد لي دو بارتي هادو هنا فين كنلقاو لا فورماسيون ديال لو بورجون اكسيلير دونك لو بورجون اكسيلير ça veut dire لو بورجون اللي كاين فلاكس ديال لا تيج من الجنب ديال كل فوي دونك هادي راها فوي وهادي راها فوي وفي داك منين نايضه لا فوي كنلقى واحد لو بورجون كيتسمى لو بورجون اكسيلير دونك هذاك لو بورجون اكسيلير مني تيجينا من واحد لي سيلول qui se détachent de la zone latérale يعني كيجيو واحد لي سيلول كيتحيدوا من لا زون لاترال ياك وكيعطيونا هاد لو فيتور بورجون اكسيلير هاد لي نوت راه كاملين مكتوبين هنا سجلوهم عافاكم اوكي دونك j'espère que c'est compris هاد لا بارتي هادي انا رسمتها هنا زدتها هذا هو لو سيلندر سنترال دونك عندنا 3 ديال لي زون لا زون ميدولير كتعطيني لا مويل لا زون لاترال راه هي واحد لا زون ديال لي ديفيزيون اكتيف اش تعطيني لو سوباسمون فوليير وكلك سيلول كيمشيو منها وكيعطيوني لو بورجون اكسيلير ياك وهاد لي ديفيزيون هما عاوتاني اللي كيعطيوني الفوليول في الاول تيعطيني لو بريمورديوم فوليول وهو اللي غيكبر وغيولي فوليول وبزاف ديال لي فوليول كيعطيوني une feuille. C'est compris?